عواشركم مبروكة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد غنقدم لكم البانكيك ساهل. تشهيتم فطور من البريد يطيب، والبانكيك ديالك كيطيب ولكن حداه باش ما يتحرق. المهم غنحتاج اولا واحد البيضه، غنضيفو معاها 2 معالق ونص السكر. بالنسبه لي نتوما بالامكان ديالكم تعدلوا 3 المعالق السكر، حيت غنعدل فوق منه العسل. غنضيف كذلك سكر الفاني، هاد المكونات كامل قدامكم باش ما ننساو حتى حاجه. شويه الملح باش كتهرس ديك الحلاوه، نحركو مزيان حتى ما يبقاش الحبيبات السكر. حركت مزيان البيضات باش نزولو النسمه الزفوريه، نشبرو واحد الحمضه ونوصلوها مزيان ونحكوها في الحكاكه رقيقه كما نوصلوش لنا البيض، حيت لو وصلنا البيض كتطلق واحد المروره خايبه. ونحركو، غنضيفو كذلك 3 معالق كبار د زيت المائده، نضيفو كاس الحليب، هنا غنضيف كاس دقيق ابيض، غنضيف عليه الخميرات الحلويات من فئه 800 غرام، ونحرك. نضيف كذلك نص الكاس دقيق، حيت هذا الدقيق عندي عادي ماشي دقيق د الحلويات. حتى نتوما خصكم تضيفوا الدقيق على حساب الحجم ديال البيض وعلى حساب نوعيه الدقيق. المهم هو الخليط اللي كنتحصلوا عليه القوام ديالو كيجي تقريبا بحال ديال الكيك، ولكن هو كيجي خفيف عليه. صافي الخليط ديالنا دابا واجد، غندوزو نعاد المقله. نعمل الخليط ديالي في هاد البيبرونه، نتوما بالامكان ديالكم لا ماشي متوفره هادي تعدلوا غير بالمغرفه صافي. هنايا في المقله عملت واحد نقطه الزيت غير المره الاولى صافي. غادي ندهن المقله ديالنا، شعلت البوطه من النار مجهده، غير تسخن المقله. غادي نقص من النار ونضيف الخليط، حيت لا خليت النار مجهده غادي يتخطف لي البانكيك ديالنا. صافي دابا نبدا نخلط الخليط ديالنا. نتوما تحكموا في الحجم اللي بغيتو. نتوما عدلوا الحجم اللي بغيتو. صافي دابا غير كنشوفو بدا يتثقب هيدا ويشتف من الجوانب، غادي نقلبوه بواحد السباتولا. صافي غادي نستمر حتى نكمل الخليط ديالي كامل. واحد الملاحظه، المقله تكون ما كتلصقش، يعني استعملوا المقله باغير ضروري، حيت باش ما تلصق لكمشي وما تحرقش، باش يجي بانكيك رائع وناجح 100%. شجعوني، الله يرضى عليكم بلي لايك، ولا عجبكم الفيديو شاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا لكم. وحاجه واحده اخرى، ديك الوصفات اللي عندي مكتوب العنوان ديالهم بالفرنسيه،
هادوك ماجين من المطبخ الفرنسي، يعني وصفات فرنسية. غير شجعوني باش نستمر ان شاء الله. البانكيك ديالنا وجد، زوقتو بالفراولة والعسل والبنان. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. شهية طيبة.